هو الذي أنزل على احتفال بآيات السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لكم
لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء وعلى أمر قد قدر. أفتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء وعلى أمر قد قدر. صدق الله العظيم. الفاتحة.